كومون سافا. ما شاء الله، حضانه فيها فرنساوي، ودي ما شاء الله حضانه فيها العاب، ودي حضانه فيها تلوين. طب اودي انهي؟ طيب ازاي تختاري حضانه كويسه لطفلك يطلع سوي نفسيا، بيتطور، جاهز ان هو يخش المدرسه؟ دكتور احمد رمزي هيكلمنا من وجهه نظر الطب التطوري السلوكي. افضل حضانه للطفل اللي بتكون مكمل لتطور الطفل في بيئه امنه. حضانه بتوفر الانفصال الامن، الحبل السري اللي ما بين الطفل ووالدته لازم يطول الاول وبعدين يتقطع. ما ينفعش ما بين يوم والتاني طفل كان مع والدته اليوم التاني ساب والدته لمده 6 ساعات. افضل حضانه اللي بتوفر مجموعه من الانشطه المنظمه اللي بتساعد الطفل ان هو يتطور، بتوفر له جزء حسي ان هو يلمس الاشياء ويتفاعل مع الاشياء، بتوفر له تواصل وتفاعل سواء مع البالغين او سواء مع الاطفال، لان اللغه بتبتدي تنمو للطفل من وهو جنين في بطن والدته، فعاوزين نكمل التطور. افضل حضانه اللي بتساعد الطفل ان هو يكون استقلالي، مش معتمد على الناني او معتمد على حد تاني. افضل حضانه اللي بيكون فيها بيئه مفتوحه للاطفال يتعرفوا على الحاجات الطبيعيه اللي موجوده في البيئه من اشجار وحيوانات. الحضانه مش حاجه صغيره في حياه الطفل، لا، ده هي مرحله هتخليه مؤهل ان هو يروح للمدرسه بكل سلاسه وبكل امان.